حاجه بتتك يجيب حد ان شاء الله. ان شاء الله انتو كان نلقاو تمثيليه نتاعها في تونس بعد شويه. ايمن عبدالي واحمد شامخ باش يكونوا معنا من الكلوب جيني ميكانيك ميلينيت نحكيو معاهم على ليفينمون اللي عندهم. باش نخليكم مع الموسيقى هذه. شكرا ليك حاتم. باش نرجعوا معك اكيد باش نحاوروا ضيوفنا اليوم في اوتوموتو. احنا مواصلين معكم حتى ل 11 نتاع الصباح. ما تنساوش تبعثونا لي زيميل نتاعكم على on@shamsfm.net ولا الباج اوفيسيال نتاعنا شمس FM باج اوفيسيال على الفيسبوك. معكم فارس في تعويض الاستثنائي زميلتي امل الجربي ترجع لكم في الويكاند الجاي. باش نخليكم مع موسيقى حلوه قناوه ديفوزيون يقولوا لنا يا لايمين نهاركم مبروك. مرحبا بكم على شمس FM. كما قلت لكم ضيافنا اليوم هما ايمن عبدالي احمد شامخ هما اتيديونات وزاد اعضاء في الكلوب جيني ميكانيك في اللينيت. عندهم ايفينمون اسمه موتور سبورت سيف داي. مرحبا بكم. صباح النور سيدي. صباح النور. شكرا لكم اللي قبلتوا الدعوه الصباحيه. مرحبا بكم. نحكيو شويه على الايفينمون هذايا في اللينيت المدرسه الوطنيه للمهندسين في تونس. عندكم كلوب غاديكا تنشطوا في القطاع نتاعكم بما انكم تقراوا جيني ميكانيك شو اللي مهندسين في الميكانيك كيما حاتم جوستومون. اما شنو هو الايفينمون هذا وعلاش قررتوا باش تعملوه جوستومون؟ دونك من الاول بريمو ميرسي فراس على الانفيتاسيون. حاتم كيف قبل ما نبداو ليفينمون جوست كلوب نتاعنا نحكيو عليه شويه. Créé en novembre 2006, regroupe des élèves en génie mécanique et d'autres spécialités. Donc, club نتاعنا يعمل des sorties d'études, des visites d'entreprise. كيف نظموا des tournois de karting. نعملوا des journées exposition des voitures, نجيبوا دار نتاع كراب. Donc, كيف زاد عنا des projets. عنا UAV, عنا aéroglisseur. وعنا زاد une fabrication d'une voiture de karting. Donc, club نتاعنا فيه 99 membres. entre adhérents et actifs. Donc نعطي الكلمه لاحمد باش يحكينا على ليفينمون اون ديتاي. اما جوستومون قبل ما نتعديو لاحمد كيفاش تلموا القطايع شكون يمول فيكم باش تصنعوا كهرباء ولا ايروغليسور ولا حاجه كيما اوكي بون ليكول نتاعنا تعاوننا صحيح مي فما قطايع مثلا ما نجموش نخدموهم في الاتيلي اللي عندنا في الديبارتمون. دونك مثلا كيما لي رو كي ندبروهم معناها نمشيو شركات معناها ولا دي فورنيسور اخرين نحكيو معاهم يبيعونا قطايع ديريكتومون. فهمت؟ باسوام شعبيه اسوام اتيديونات ولا اسوام عاديه اسوام عاديه ما يعاونوش بري بوبليك. بي شكرا ليك على التقديم تاع الكلوب هذا. بالتوفيق ليكم. خويا العزيز فسر لنا شنو هو ليفينمون هذا. دونك ليفينمون هذا كما قلنا موتور سبورت سيف داي. علاش اخترناه هذايا؟ بون حبينا نساهموا au développement du sport mécanique في تونس surtout avec la création تاع الفيدراسيون تاويكا. وزاد en même temps باش نحكيو على البريفونسيون روتير ونعملوا دي اكسيون دو سنسيبيليزاسيون روتير. دونك باش يكونوا معنا في ليفينمون هذا باش نعملوا دي اكسبوزيسيون دو فواتور دو كورس. باش يكونوا معنا دي فواتور نتاع فورمول تونيزي. Ce sont des voitures de course, des voitures de rallye, des voitures de karting ou des voitures de tuning. في اللينيت في الجنينه نتاع اللينيت في الهول وفي الباركينج نتاع اللينيت. دونك زاد باش نعملوا دي ديمونستراسيون على الكهرباء هذوما. ما احناش باش نكسبوزيهم برك باش نعملوا دي ديمونستراسيون عليهم باش نحكيو عليهم معناتها لي بيلوت باش يحكيونا على الكهرباء نتاعهم. باش نعملوا دي ديمونستراسيون sur mini skid. Donc c'est un moyen d'entraînement sur la conduite défensive. شو معناه؟ فسلي بالعربي بالدارجه للمواطنين يسمعوا فينا تو يعيشوا. دونك الميني سكيد هذا سي سيمولاتور دو ديراباج. دونك يركب على عجله التلينين نتاع الكهرباء ويل سيمول لي موفمون نتاع ديراباج معناتها كو دو بواسون هذيك ولا حكايه لي تيتا كو ولا ديراباج وزلق زاد حاجات هكاك. فهمتني؟ دونك ليفينمون هذا مش باش يقف كما قلنا كان على سبور ميكانيك. باش نحكيو زاد على البريفونسيون روتير مع لا تي بي ار جمعيه تونسيه للتوعية الوقاية المرورية. باش يكونوا حاضرين باش يعملوا دي اكتيفيتي دو سنسيبيليزاسيون l'alcovision. C'est une lunette donc qui simule l'effet de l'alcool على les conducteurs. انا كي نلبس اللونات هذيا ونبدا نسوق عندي نفس الشعور نتاع انسان معناها شارب كحول هو يسوق. exactement واضح. Distract match, donc c'est un jeu de réflexion. يستعملوا les pilotes de course. Les alcotests ou communication peer to peer. باش نعملوا Donc finalement l'événement هذايا هو adressé essentiellement للطلبة. Donc مش الطلبة برك زاد محلول للعباد الكل اللي يحبوا يجوا معنا مي خصيصا الطلبة ولي زاماتور نتاع سبور ميكانيك
ومستعملي الطريق زاد كو سوسوا لي بيتون ولا اللي عندهم كرهب لي كوندكتور. دونك نذكروا نهار الاربعاء 30 جانفي على الساعه العشيه نبداو من 10 نتاع الصباح حتى ال4 العشيه. داكور وهي اوفير للبوبليك. دونك فما بربي عندي سؤال بالنسبه للاكسبيريونس معناها نتاع لي جون كوندكتور باش نقولوا عندها اهميه كبيره وهي اللي الاكثريه تنقص ان بو نحسوها الشباب توا في تونس كي ياخذوا البيرمي داكوردو عنده بيرمي في السوق ولكن ديما متعرض اكثر لحوادث الطرقات والمشاكل على خاطر نقص نتاع اكسبيريونس. اسكو زاد فما ان فولي نتاع التوعيه نتاع الشباب للسياقه معناها باش نقولوا الهاديه اللي العقلانيه اللي تبعد من المشاكل هذو. بيان سور وهذاك سا في بارتي دي زوبجيكتيف معناتها تاع ليفينمون هذايا. دونك حبينا نجمعوا بين السبور ميكانيك والتاع المروري خاطر جينيرالمون اللي مغروم بالسبور ميكانيك ويتبع لي كورس جينيرالمون كي يشوف ان كراش في كورس ولا حاجه ينجم يفهم معناتها الامباكت نتاعو كي يكون في كياس معناتها فهمتني. دونك فينالمون باش واحد يوري اللي ان بو لي كورس دو فواتور عالم وحده وما يلزمش نعملوا كورس تاع كراهب في الكيس عادي مع العباد بطريقه عاديه وهذه حاجه باهيه. وحاجه اخرى زاد حبينا نربطوا بين لي انجينيور والسبور ميكانيك خاطر ورا سبور ميكانيك فما دي انجينيور تخدم و دي انجينيور ميكانيسيان سورتو و سا في بارتي من الكادر نتاع ليكول باسكو سي اون ايكول دانجينيور. داكور وفما ان اوتر فولي هو قلت لي نتاع تو سكي تيونينغ. الوغ هنا تيونينغ عنده دي ريغل بيان سور بيان بريسيز يلزم واحد زاد كيف يحترمها. دونك تو بو توني كرهبتك معناها تبدل فيها تعمل فيها دي موديفيكاسيون ولكن حسب قواعد اللي ما تمسش بالسلامه نتاع الكرهبه والا ما نلتيق با. دونك فينالمون هذا زاد موجود زاد افواغ دي اكزامبل. يكونوا معنا دي فواتور دو تونينغ دونك نسمي فيس على لي بارتيسيبون اللي معنا. شكون معنا هشام عامر دونك بيلوت دو فورمول تونيزي شارك في برشا مسابقات دوليه. دونك اخر مره في لاس فيغاس شامبيونات دو موند دو ليجند كار عمل دو تري بون ريزولتا. زاد في سيركوي دو نوغارو معناتها دي بروميير بيلوت تونيزيان اللي خرجوا لبرا وساقوا وزاد عنده بليزيور فيكتوار في الفورمول تونيزي. دونك زاد يكونوا معنا الجمعيه التونسيه للسلامه المروريه سميتها مع الفوروم دي جون كوندكتور دو لا تي بي ار Association tunisienne de la prévention routière. يكونوا معنا زاد دي زيكيب تاع سبور ميكانيك موجودين في تونس منهم ريف كارتينغ تيم سي اون ايكيب دو كارتينغ. ستريت كينغ c'est un club derrièrement خذا الفيزا نتاعو. دونك عندهم دي ايكيب دو ران ان تونينغ كما كنا نحكيو على التونينغ عندهم ايكيب دو كارتينغ. ومعنا زاد الكاسم سي لو كلوب دي اماتور دو سبور ميكانيك كيف سي ان كلوب عنده دي بيلوت دو كارتينغ il forme les pilotes ou il organise des événements et des courses de karting. Dernièrement عملوا شامبيونات دو كارتينغ في مستير. واضح. بالنسبه لليفينمون هذا الاولاد انا باش نجي عندي برنامج كامل ولا لازم نمشي نعمل دوله كاين هكا كاينو معرض مره نمشي بحذا الكراهب مره نمشي نشوف كذا فما كونفيرونس فما حاجه هكا جدول الاعمال نتاع النهار هذاك ولا بون بيان سور ثم موجود هذا. دونك نبداو بدي اكسبوزيسيون بعد نعملوا بون ان فلاش موب اون رابور افيك لا سيكوريتي روتيير وبعد باش يكون عندنا زاد دي ديمونستراسيون. وبالنسبه معناتها لي بريزونطاسيون لي كونفيرونس موش باش يكونوا موجودين بون ما نجمناش نعملوهم برمجوهم. دونك ça va être communication معناتها ديريكت avec les pilotes avec les jeunes de la TPR. donc les étudiants هما déjà ils vont être attirés par les activités اللي نعملوهم. déjà يسمعوا حس الكراهب يشوف كراهب نتاع كورس تجري دونك اوتوماتيكمون حاجه باش تجبدو باش يجي يحضر معنا ليفينمون هذا فهمت. دونك فما دي ديمونستراسيون على الكوفيف معناها باش يخدموا on va dire الكراهب باش يجريو قدام لي بارتيسيبون باش يشوفوهم يجريو افيك لي بيلوت بروفيسيونيل. دونك هذه حاجه باهيه ديجا. زاد سامحني عندنا ان طومبولا زاد باش نعطيو اون اكسبيريونس لي غانيون في الطومبولا هذا باش يطلعوا يعملوا ديزيسي على الميني سكيد وزاد باش يطلعوا مع هشام عامر في الفواتور دو كورس نتاعو. دونك سي اون اكسبيريونس افير. هو وين باش يجري بها؟ هو في الباركينغ نتاع لين. دونك عندنا باركينغ كبير شويه دونك اون فا لو ريزيرفي ليفينمون هذا. كيف نعطيهم زاد دي بون داشا ملي كادو معناتها. دونك فما دي بون داشا فما برشا كادوات في الطومبولا. عملتوا باج فيسبوك عملتوا ايفينمون على الفيسبوك وين نلقاوكم شنو نلقاو بالضبط؟ اسم ليفينمون دونك موتور سبورت سيف دي انيت. دونك هذه على الفيسبوك نلقاكم غاديك. وانتم الكلوب جيني ميكانيك عندكم سيت ويب عندكم عندنا باج فيسبوك كلوب جيني ميكانيك تيريك اللي بالسيس انيت. نحب نخدم بسؤال اخير. انتم كلوب جيني ميكانيك منظمين ليفينمون هذا حاجه لكن الحاجات نتاعكم اللي تخترعوا فيهم ولا لي زانفونسيون نتاعكم هل باش تجيبوهم تحطوهم في بلاصه معينه يشوفوهم العباد يشوفوا لي زاكتيفيتي ونشاطات ولا؟ والله ان شاء الله انا البروجي نتاع كاتينغ ان شاء الله قريب يكمل
كي ان شاء الله نعملوا له بون نحطوه في الهول باش نوريو العباد الخدمه نتاعنا وكي تكمل ان شاء الله يتعدى على الميديا ونزيدوا نحكيو اون ديتاي اكثر معناها. واضح دونك عاملين لنا سسبانس باش ترجع بحذنا معناها. عندك سؤال ياخذ؟ حبيت نسال الكربه نتاع الكارتينغ اللي باش تعملوها معناها فما برنامج باش تشاركوا بها في الكارتينغ معناها اوبيراسيونيل الكربه هذا البيت نتاعنا راهو فابريكاسيون دون فواتور اوسي معناها نعملوا ايكيب كامله كونستيتوي دي بيلوت اي دي انجينيور pourquoi pas معناها كيما برا معناها موجودين في لي زيكول برا حاجه كيما هكا تبداها لينيت ان شاء الله لي زيكول الاخرين معناها يعملوا حاجه كيفنا معناها وتنجموا تعملوا معناها سورت تاع شامبيونات انتر يونيفرسيتير حاجه باهيه دونك فينالمون ولا هذاش نخموا احنا فهمت سيتي ليدي تاع ديبار تاع البروجي. وسامحني شكون ياثر معناها توا فما اس في يقروا فيكم ميكانيك وانتم عندكم خبره في الميكانيك اما زاده باش تخرج كهرباء نجربوها باش نسوقوها يقولوا لازم فما عباد مختصه زاده في الموضوع هذا. احنا في الكلوب عندنا بروف بالون معناها فهمت انا بروف معناها كي نوصلوا كي نزيدوا نخدموا معناها ايتاب في البروجي نوصلوا نعملوا معاه كونت روندو نشوفوا فين اسكو سي بون ولا معناها فهمت. واضح بيان ونكادرين. باش تسميوها حاجه ولا شكون؟ الكهرباء. شكون ليكيب؟ نعطيو اسم ليكيب ديجا. نعطيو اسم ليكيب مازلتوا ما قررتوش؟ مازلنا ما قررناش. ان شاء الله. حاب نسلم عليكم برشا انتم. فارس فما حاجه اخرى لازم نعرف. انت جبدوا لك ذكريات نتاع لينيت. الوغ لينيت قبل كانت في الكورسوس نتاع الفورماسيون معناها في القرايه نتاعك تعدي بيرمي زاد في لينيت. حاجه حلوه حاجه حلوه كان تعدي بيرمي وتاخذ خلص فلوس ولا تبع الفورماسيون نتاعك كان غراتوي ابارامون البيرمي بلاش البيرمي بلاش بون هذه حاجه باهيه زي البرا تلقاها توا في تونس فماش مي البرا تلقى فرنسا موجود خاطر تو مهندس معناها يمارس برشا ميكانيك وكل شيء في الدومين معناها يتسمى كي باش ياخذ بيرمي وموا باش يسمح له باش يعرف كهرباء كيفاش تتصرف كيفاش تتسيق شنو هما لي كونديسيون مانتونونس دونك فينالمون حاجه باهيه كومبليمون فورماسيون حلو ما نعرفش علاش نحاوها الحكايه بون هو لما حدا في لينيت معناها جوستومون جبدنا شويه حاجه على التاريخ نتاع لينيت معناها كانت عندها بدايات حلوه برشا وكانت فيها افكار قويه برشا معناها تعمل فيها الكلوب نتاع الافياسيون تعمل فيها الكلوب نتاع جيني ميكانيك تعمل فيها برشا حاجه معناها وقتها معناها نذكر مختار العتيري مختار العتيري كان هو العميد غاديك في لينيت عمل برشا حاجات للينيت منهم الافياسيون وشجعهم ومشاو ساقوا ولاو دي بيلوت لي انجينيور نتاع لينيت كان موجود زاد قبل برشا حاجات والكارتين كان موجود وبرشا حاجات نستغلوا الفرصه معنا باش نحييوا ولاد لينيت الكل اكيد ونحييوا زاد العباد اللي قايمين على التعليم العالي تو ماذا بينا نعاودوا نرجعوا التعليم كما قبل على خاطر انا الوالد نتاعي يقول لي راهو كنا نقراو في قرايه تو العباد ما عادش تقرا في قرايه دونك بديت نفهم برشا حاجات كي نشوف حاجات كيما يعطيكم الصحه على ليفينمون هذا بالتوفيق لكم نعاودوا نذكروا في الاخر نهار الاربعاء الاربعاء في لينيت 30 جانفي اللي هي موجوده في الكومبوس نتاع المنار بحث الفاكولتي دي سيونس جامعه كليه العلوم غاديك شكرا لكم ولاد احمد شمير وايمن عبد الله شكرا لك حاتم زاده اللي رافقنا في اوتوموتو زاده تستناو بعد شويه يثبتوا برشا حاجات متواصله حتى كشي لل 11 نتاع الصباح معكم فارس ووهبي وقعدوا معنا انتم على شمس اف ام هذه يس ويكند شمس اف ام بودكاست.